سقسيتينيش راح تشري تاع الحوت في البحر. يا معليش، بيعوا لي قط في sachet normal، على بالي. عادي، هاي خلاص، parce que انا كنشوفني تهرب. انا ما نشوفك، انا هنا بحال شوف tranquille، قولي لي ال persienne طاير ولا ماهوش طاير، هذا ما كان. كاين كاين كاين. كاين persienne؟ كاين كلشي. تسمى مازالت بتواقيها. يا حسن. انا sérieux sérieux. يا لا، ما تحشم. على حاجة الله ربي دار. لا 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 لا، واه لا لا، هذو امور شخصيه، هذو امور كما نقولوا حنا بيناتنا. بيناتنا، ما نقول لك ديري لها portail، لا لا، فهمتي؟ اسمع، جيب ال soudeur، جيب ال soudeur تاع la cité، راك كيف يقولوا له السحاري، راك يسوديها. والله غير نقول لك ما كاينش sérieux، ما كاينش تاع الزواجه رحمه، واش ما كاين زواجه؟ كيفاه برك عرفتيني انت؟ كيفاه؟ عرفت كيف؟ رحمه ويهضر معاك رحمه. باين باين باللي عندك فوقيره، ربي يبارك، عندك وجهك يبان يكره بدني. انت نقول لك حاجه. الله لا يشوف. قام قال لك les femmes تاعك شوف مع رحمه خويا. واش رحمه؟ بلو. أنا مانيش مليحة خلاص. اسمعي دقيقه، شيء ما عيطت لي وحده قالت لي مانيش مليحه، تدري فيا psychiatre ولا psychologue، واش بك ما كاينش مليحه؟ غير عليك دقتك، لا لا. شو؟ غير عليك انا. والو، ما ندخل معاها في حتى sujet. واش انا رحمه؟ نسمع، راه انا انت هدر وانا نسمع، كل حاجه راني نتدخل. وش فيك؟ D'accord. يديك انتيا الاولى. رحمه يهدر يا رحمه، عقون تاع النشره ولا واش انا؟ صدقني انا يا deuxième femme. تقول برك الطفله ذيك تديرني deuxième femme، دق بلا دقدقه. نديرها deuxième femme. ايه. وين تسكنك عمري؟ في كارطون تاع فرجيدانه. يا هذا راح من بعد، شفتي كيفاه كركز قدامي. نقول لك البنات اقعدوا تشوفوا هكاك. رحمه اسكتي، شيء ما اسكتي روميلا، يا هلا عمري. يا انا والو، انا والو، انا اللي انا شتو هذا يتبع الجبهه ويتبع الاساس. روميلا. داري. عمري. شتو نقول لكم من الاخر، انا شتي تكون romantique معايا، هذيك هي حبيبتي، واللي تروح لي privé هذيك هي حياتي، خاطر من قلبي نمدهولها ليها. واللي تجيك face à face؟ انا التليفون ما عنديش، كلش face، كي تجيني face à face يا يما يا يما. روميلا. حبي. روميلا روميلا. قلت له حبي. عمري، oui. عمري كبده، ça va؟ Ça va، وانت؟ علاش سماوك الرومي روميلا؟ وين تسكني؟ في الخنشله خدكم؟ باتنية باتنية. الله، باتنية تاعنا، منين انت يا اختي؟ اصلي باتنية. على بالي باتنية، حتى انا باتني، لا انا بيزنطية.